السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احبابي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. ان شاء الله النهاردة هنعمل وصفة جميلة هتعجبكم ان شاء الله. النهاردة ان شاء الله هعمل معاكم وصفة خدود النونو. عجينة حلوة وطرية وهشة، وتنفع لجميع المعجنات، تنفع للبريوش، تنفع لخلية النحل، تنفع تعمليها عيش فينو، تعملي اي عجينة انت حباها بالعجينة دي. العجينة طبعا ليه اتسمت كده؟ علشان العجينة طرية ولذيذة وملمسها ناعم. ان شاء الله يعجبكم الوصفة. قبل ما نبدأ الوصفة نقول بسم الله الرحمن الرحيم، نصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. نبتدي نقول المقادير. معايا هنا 3 كوبايات دقيق، ومعلقة صغيرة بيكنج باودر، ومعلقة كبيرة خميرة، ومعلقتين كبار سكر، و5 معالق كبار لبن بودرة، وواحدة زبادي زي ما انتم شايفين كده. ومعايا كوباية الا ربع مية دافية، ونص كوباية زيت. المية الدافية على حسب العجينة ما تاخد، يعني ممكن تاخد نص الكوباية، ممكن تاخد المقدار كله. هنزل بالدقيق، 3 كوبايات دقيق، وهنزل بمعلقتين كبار سكر، وال5 معالق لبن بودرة، وهنزل معلقة كبيرة خميرة زي ما انتم شايفين، معلقة صغيرة بيكنج باودر، ورشة ملح، رشة صغيرة ملح. ده اهو. نقلب المقدار ده كله كده اهو مع بعض. هنزل بقى بالوحدة زبادي اللي هي علبة زبادي صغيرة، وهنزل بنص كوباية الزيت كده اهو، واقلبهم، اقلب شوية كده مع بعض، كله مع بعض كده اهو. انزل بقى بالمية، بس مش هنزل بيها مرة واحدة، هنزل بيها بالتدريج كده علشان اشوف العجينة هتحتاج قد ايه. وطبعا على حسب الدقيق ما ياخد، كل دقيق بيختلف عن التاني. هبتدي اعجن كده اهو زي ما انتوا شايفين. العجينة بتكون طرية، وكل ما تكون طرية وبعجن فيها كويس هتديني نتيجة كويسة في الاخر. هي شبيهة بخلية النحل، بس فيها شوية اختلافات كده بسيطة. هحتاج برضو مية تانية، العجينة محتاجة شوية مية كمان. هنزل بشوية مية وابتدي اعجن برضو مرة تانية كده لحد ما العجينة تلم. انا عجنت العجينة اهو زي ما انتوا شايفين، عجينة اهي طرية زي ما انتوا شايفين كده. خدت مني قد ايه عجن؟ انا عجنتها لمدة 10 دقايق. وبالنسبة بقى للمية انا ما خدتهاش كلها، انا خدت فاضل منها بتاع ربع كوباية، ربع كوباية اللي فضلت من المية اللي انا عجنت بيها. وبرده زي ما قلتلك على حسب نوع الدقيق ما ياخد كمية المية. انا طبعا بقى ايه، هحطها هنا اهو لمدة ساعة ترتاح. هغطيها ببلاستيك واغطيها بفوطة واسيبها لمدة ساعة ترتاح، ولما تخمر ابقى ارجع لكم تاني. هقسمها بقى كده زي ما انتوا شايفين، واقسم الجزء ده كده اهو، واقسم كل قطعة بالشكل ده. انا قسمتها اهو اجزاء زي ما انتوا شايفين بالوسط، وبعدين قسمت كل قطعة كده لوحدها. انتي تقدري تقسميها بالحجم اللي انتي حباه. انا هبتدي اشكل العجينة كده اهو زي ما انتوا شايفين، اكورها كور كده اهو.
انا شكلت العجينه اهو زي ما انتوا شايفين على شكل كور. هبتدي بقى اعمل ايه. انا جبت هنا جبنه كريمي وقسمتها بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، وهبتدي امسك كل كوره من اللي انا مكوراها احشيها. دي تعتبر شبيهه لخليه النحل بس فيها اختلافات بسيطه. احشي كده القطعه، اقوم قافله عليها كده اهو زي ما انتوا شايفين بالشكل ده، واقوم مكوراها تاني، واقوم حطاها في الصينيه. انا محضره صينيه دهناها طبعا، واقوم مرصاها كده في الصينيه، واخد اللي بعديها برضو بنفس الطريقه، وهاخد برضو العجينه كده اهو اشكلها بالطريقه دي زي ما انتوا شايفين، واحشيها برضو بالجبنه. نفس اللي انا عملته في الكره الاولانيه هعمله كده اهو بالشكل ده، وهرصها كده اهو بين الواحده والواحده، لازم يبقى فيه مسافه. انا طبعا هعمل كله بالشكل ده اللي انا عملته في الكور دي، وهرجع لكم تاني. انا خلاص اهو شكلت العجين وحطيتها في الصينيه زي ما انتوا شايفين. هعمل ايه بقى، هسيبها 10 دقايق تخمر مره تانية. يعني انا خمرتها في المره الاولانيه ساعه، وبعد كده برضو هرجع اخمرها بعد التشكيل لمده 10 دقايق. بس خليكي معايا في هنا خطوه هعملها لازم تشوفيها، تابعيني لاخر الفيديو. خلاص كده الكور والعجينه قعدت 10 دقايق وارتاحت واترفعت اهي زي ما انتوا شايفين. هبتدي بقى اعمل ايه. هنزل انا جايبه كريمه طهي حلويات، لو مش متوفره مثلا او مش حابه مثلا تحطيها، ممكن تحطي لبن عادي. ارشها كده، انا هرشها كده اهو زي ما انتوا شايفين على كل واحده. خلاص كده انا نزلت عليها كريمه الطهي بتاعه الحلويات. انا بقى هبتدي احطها في الفرن طبعا مسخناه من قبل كده على درجه حراره عاليه 180 في الرف اللي في الوسط. انا هحطها ولما تيجي تطلع هوريها لكم باذن الله. خلاص اهي طلعت من الفرن زي ما انتوا شايفين شكلها عامل ازاي، في منتهى الجمال، روعه. انا بالامانه اول مره اعملها معاكم في القناه، بصراحه الوصفه عجبتني جدا، ما عملتهاش قبل كده، فانا شفت الوصفه وقلت اجربها معاكم. هنا بقى في خطوه عايزه اعملها معاكم. انا هنزل عليها بالحليب المكثف المحلى. عارفين الحليب المكثف المحلى انا عملته معاكم في القناه، اللي عايزه طبعا يرجع للفيديو وهيلاقي الوصفه اهو زي ما انتوا شايفين. انا بنزل عليها الحليب المكثف كده اهو، اغطيها كلها، شايفين كده. طبعا انا استنيت لما هدت من الفرن كده بتاع 10 دقايق، وبعدين ايه نزلت عليها الحليب زي ما انتوا شايفين. انا طلعت واحده اهو من الصينيه عشان اوريها لكم، عشان اوريكم العجينه طريه وهشه ازاي، وهقسمها اهو معاكم. شايفين الحشو من جوه، الحشو من جوه عامل ازاي، والعجينه طريه ازاي. الوصفه بصراحه روعه، اتمنى يا رب تعجبكم، ولو عجبتكم اتمنى انتوا تجربوها وتقولوا لي ايه رايكم فيها. الوصفه دي تنفع للولاد طبعا في المدرسه، في الفطار الصبح، في العشاء بالليل، هتعجبكم ان شاء الله وتعجب اولادكم. لو عجبتكم الوصفه تحطوا اللايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل الفيديوهات. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله على خير. مع السلامه وفي حفظ الله.